مرحبا، معكم المهندس ريم من قناة الموسوعة الهندسية. قبل ما نبدأ لا تنسوا تعملوا لايك واشتراك للقناة ليوصلكم كل جديد. اليوم رح نتعلم الجزء الثاني من تصميم شقة على برنامج الأوتوكاد باستخدام أوامر كوبي، ميرور، روتات، آرك، ترين لرسم الشبابيك والأبواب على الخارطة. لدينا 4 شبابيك بطول 150 سم وشباكان بطول 50 سم. نختار الأمر ريكتانجل لرسم مستطيلات بسماك الجدار 30 سم وطول 150 سم. نرسم الشباك الآخر 30 و50 سم. من الأمر لاين نرسم مستقيمات تنصف المستطيلات. نحدد الشباك ونختار أمر كوبي. نحدد بنقطة من الزاوية العليا للشباك. نضغط شيفت مع الزر اليميني فتظهر قائمة نختار منها فروم. نحدد نقطة في الزاوية العليا للغرفة. نحرك مؤشر الماوس مع الجدار العمودي وندخل قيمة المسافة التي يبعدها الشباك عن الجدار وهي 140 سم. ثم انتر. وبهذه الطريقة يتم تحديد بقية الشبابيك. نختار أمر كوبي. نحدد بإحدى الزوايا العليا للشباك. نضغط شيفت مع زر يميني نختار from. نحدد في الزاوية العليا للغرفة ونحرك مؤشر الماوس وندخل السماكة التي يبعدها الشباك عن الجدار ثم انتر. لرسم الأبواب على الخريطة تتكون من مرحلتين. أولا وضع الفتحات على الخريطة. ثانيا رسم رمز الباب ووضعه في مكانه الصحيح على الخريطة. نختار doors. أولا نذهب إلى الأمر line لرسم خط يمثل فتحة الباب من جهة واحدة فقط.
نختار الأمر Offset لرسم فتحات الأبواب. نلاحظ لدينا أبواب بعرض 90 سنت وأبواب بعرض 150 سنت وأبواب بعرض 120 سنت. نختار العرض 90 سنت ثم انتر، ونبدأ بتحديد فتحة الباب من الجهة الأخرى. نختار الأوفست مرة أخرى وندخل العرض 120 سنت. نعيد اختيار الأمر أوفست وندخل العرض 150 سنت. حدد الشكل، ثم نختار الأمر ترين ونبدأ بمسح فتحات الأبواب. لرسم رمز الباب نختار الأمر ريكتانجل. نرسم مستطيل بأبعاد 10 و4 سنتيمتر. نختار الأمر لاين. نحدد نقطة على المستطيل ونرسم خط أفقي بطول فتحة الباب يطرح منها 2 ضرب 4 سنت. نذهب إلى كوبي لعمل نسخة أخرى من المستطيل على مسافة 86 سنت. نختار الأمر آرك. نحدد البداية ثم نضغط سي انتر، ثم نختار المركز فالنهاية. دوما لرسم الأقواس يتم مع عقارب الساعة. نختار رمز الباب، ومن الأمر ميرور يتم إنشاء نسخة أخرى ونعيد النسخ. يتم اختيار النسخة الأخرى، ومن الأمر روتات يتم التدوير بزاوية 90 درجة. نختار الرمز المطلوب ومن الأمر كوبي. يتم وضع رموز الأبواب في مكانها.
لرسم باب أكورديون نختار زجزاج، نختار الأمر لاين ثم نرسم خط فيتم وضع الباب. تثبيت باب الشقة نذهب إلى الأمر كوبي، نختار المستطيل لعمل نسخة منه، ووضعها على باب الشقة. نذهب إلى الأمر لاين لرسم مستقيم بطول 90 سم ومستقيم آخر بطول 22 سم. ننشئ مستقيم بطول 90 سم للمساعدة، نختار الأمر آرك، نختار البداية، نضغط على سي ثم المركز فالنهاية، دوما لرسم القوس مع عقارب الساعة. نعيد اختيار الأمر آرك، نحدد بداية، نضغط سي انتر، مركز فالنهاية، نحدد الخط المساعد ومن ديليت. وبهذه الطريقة يكون اكتمل الرسم. نراكم في الفيديو القادم لشرح طريقة وضع الأبعاد والتسميات.